حياكم الله. سنطل عليكم قريبا في برنامج صورة وصوتين. بهذا البرنامج راح نسلط الضوء بكل حيادية على العديد من القضايا المهمة والمشاكل التي يعاني منها المواطن الأنباري وفي شتى المجالات، أهمها ملف التعويضات والخدمات والصحة والتربية. شنو يعني صورة وصوتين؟ الصورة هي المشكلة أو القضية اللي راح تصورها كاميرا البرنامج. الصوت الأول هو صوت المواطن المتضرر من هذه القضية، أما الصوت الثاني فهو صوت المسؤول المعني بحل هذه المشكلة، حيث سنقف معا على آلية حلها وأسبابها. من لديه مشكلة أو مناشدة أو قضية مهمة يرجى التواصل على البريد الخاص لوكالة روافد الأنبار عبر الفيسبوك مع كتابة العنوان ورقم الهاتف.